مثل ما هو ابوه وابوي، وجاي اشوفه. خويا، صير عون على جبر الخواطر. بري منك ابوي، بري. اسمع جواد. وليد، الدنيا تنطيك بقد ما تريد من عندك، بس انت تريد تاخذ منها من غير ما تنطي. وخر. قلت لك موقف. وعلى ما يسال. اخوي، مرحبا، حياك الله، شلونك؟ زين، تفضل. تسلم اخوي، دبر لي الفلوس اليوم. اخوي، كنتك على بالي، ما ناسيك والله. اخوي، طول الفلوس واريد عليهن فاير، واليوم تدبرها. اخوي، مهن اسبوع واجيبين لك. ما اقدر اخوي، اسبوع، اليوم محتاج. تقدر، ما تقدر انا اسبوع اسبوع. اخوي، اشتكي عليك، دبر لي الفلوس اليوم. على مود فلوس تشتكي على اخوك؟ عاد فلوس يعني محتاج. اخوك ابن امك وابوك. محتاج الفلوس اخوي، دبر لي اياهم. اخوي، كان من يجيب لك ابوك؟ بعد مشكلتك، دبر لي. يا فهمني، يعني من اجيب؟ بعد اخوي، دبر لي فلوساتي، تقدر اليوم تقدر، ما تقدر اخوي انا اشتكي عليك. يعني من اجيب من غير تقول لي؟ ما اقدر، دبر لي. تشتكي على ايه؟ اشتكي على اخوك ابن امك وابوك. بعد. ايوه، محتاج الفلوس، صار لي هواي عندك وما طلع. بس انا اعرف وين راح اشتكي عليك، راح اشتكي هناك عند امك بلحدها. هنو بليس، هنو بليس، قلوا للتريد يصير. لا يسحب علينا الخوة بالطشرة. لا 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 يتحب علينا الخوة والطشرة. تعبت اليوم مثل ما تعبت اليوم، مثل ما تعبت ام الجام، تعبت لهم مثل ما تعبت ام الجام. زين. لا اخوي. يسعدك. لا مرحبا. شلونك؟ اخوي، شلونك؟ شلونك؟ زين، بعد روحي. زين، الله يخليك. الله عليك. شلونك؟ شلونك؟ صحتك؟ عاش من شافك. ربي يخليك. شلونك؟ الله يعزك. الله تحت رحمك. شنو، وين رايح؟ والله رايح السوق. شنو السالفة؟ والله عندي شغل بس. مهموم مهموم، ايش بيك؟ والله السالفة صارت انا واخوي. يا ستار يا رب، شنو ضايج كأنك؟ اي والله. شنو، ايش بيك انت واخوي؟ شغيل هيك. سولف لنا هاي العلاقة شنو بيها؟ العلاقة. شنو اللي بيها عصام ويدك عليها عصام؟ شنو يعني؟ شنو هالذهب وهذا؟ وين ماخذ هذا؟ اي والله دبي عنه. شنو السالفة اخوي؟ اي والله. ليش شنو ايش عندك انت؟ والله اخوي طلبني فلوس وجا قال لي لو تجيب فلوسي لو اشتكي عليك. اي والله العظيم. معقولة؟ اي والله. مرتي خطيه سمعت هيك، مرتي قالت ما يصير عن فلوس تتخارب انت واخوك، ما يصير. هاك هاي الذهب. اخوي، ضم ذهبات مرته، وان شاء الله ايش قد يطلبك اخوك هاي مضبوطة، بس خلينا اسمع السالفة شنو هي. السالفة تعال تعال اقعد، انت تعبان مبين وضايق، شنو السالفة صارت؟ شنو بيناتكم متقاربين؟ والله على مو الفلوس. شنو؟ سولف لنا، سولف لنا اخوي. اخوي، ذبل بقلبك، ذبل بقلبك. ويطلبني اخوي فلوس دعاني بين بين علاو اخويا كرار، خويا يطلبني اخوي فلوس دعاني بين بين، وبكل صلاة يريد فايض علي. الفلوس واريد عليهن فايض، واليوم تدبرها. معقولة فايض راد ابو علي خويا، معقولة فايض راد من جيبه خيه؟ لا خويا، تقتل هاي كلش قوية. مهل نقتل اسبوع يا خويا وانطيك، مهل نقتل اسبوع يا خويا وانطيك. اخوي، مهن اسبوع واجيبين لك. ما اقدر اخوي، اسبوع، اليوم محتاج انت. لو هسه قال تجيب لو اشتكي عليك. اليوم تقدر، ما تقدر اخوي انا اشتكي عليك. فاشلة مخازي وعين. هضيمه هضيمه هضيمه، فشله ومخاز وعيب واكبر هضيمه، الخوة صارت هي ما الها قيمة. قلت له راح اشكيك لامي بلحدها. بس انا اعرف وين راح اشتكي عليك، راح اشتكي هناك عند امي بلحدها. قلت له راح اشكيك لامي بلحدها، وخد تسمع وخد تشوف حالة ولدها. لا تشتكي وتروح، لا تشتكي وتروح، خيبت ظنها، هي بقبرها هناك غمت بطنها. شبيد طقن العار انا شبيدي طقن العاز وابن امي يمي كرار خويا، شبيدي طقن العاز وابن امي يمي، المن اروح عن غير للدم دم يا ابن امي. تلزم المقسوم وديله شي يريد، وبالك تمد الايد للمو شجاوي. خويا رد ذهبات مرتك ونعم الله عليها وقفت وياك، واحنا اخوانك ان شاء الله. ان شاء الله كلنا احنا اخوانك. الله يرضيك. شلونك عمو؟ شلونك زين؟ روحي بابا موجود؟ ايه طبعا. حبيبي. شلونك عمو؟ شلونك زين؟ نجحت رسبت؟ لا نجحت. عافية يا صف رحت؟ السلام عليكم. وعليكم السلام. بارك الله. شنو دبرت الفلوس ابو علي بعد؟ الحمد لله جبت. يا استري استري. تحرق لك كلمة. انت هم اعذرني، انا هم شغل عندي بيه. بس مو تقول لاخوك، تقول لاخوك ابن امك وابوك، تقول له اشتكى عليك. هضيمه هضيمه، عيب عيب. وقتها انفعلت انا ابو علي ومحتاج. لا مو انفعال، مو هيك خويا، محتاج هيك. اخوك انا، اخوك حزام ظهرك انا، بس اريد اقول لك، اريد اقول لك هذا البيت واسمع من عندي. حرت يا جروح دلالي دلالي، حرت يا جروح دلالي، بلمجان بلمجان، شلمجن وانا متعذب، بلمجان منو المثلي لجل خيه، منو المثلي لجل خيه، بلمجان خويا يا خويا يا حزام ظهر يا خويا، منو المثلي لجل خيي دم كان عبرنا ويدق بسمار بيا واسمع الخوان. يلا اخوي ثمان الله، ثمان الله اخوي، وما قصرت وبارك الله بيك. ابو علي. تعبت الام مثل ما تعبت ام التام، تعبت لهم مثل ما تعبت ام التام. تقضي اللي الحسرة تدفع بحسرة. شركة بيارق الفن للتصوير والمونتاج.